دقيقة. تحية صباحية لكل من يسمع فيا وين ما كنتوا، خارج ولا داخل حدود الوطن. تحية لكل الآباء والأمهات، تحية لكل مستعملي الطريق، طريق السلامة، سوقوا واحدة واحدة ديقة ديقة، إن شاء الله ربي يوصل بالسالم. تحية لأي إنسان تويك قاصد مشوار إن شاء الله يقضيه. تحية لأي إنسان يسمع فيا كمستاجع ولا مريض، إن شاء الله ربي يفرج، إن شاء الله ربي يشفي. تحية لأي إنسان هكا عنده حلم يحب يحققها. انطلق صديقي، انطلق صديقي، اعمل جوانح، انطلق إن شاء الله ما ثم كان الخير. الحقيقة اليوم فرحانين برشا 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 في الحلقة هذه، لأنه اللي صار البارح يعني وتفاعلات السادة المستمعين والمشاهدين كان كبير برشا. ريم على اليمين، زينب رباب حاضرين في انتظار رافع، و bien sûr يقولوا رافع في انتظار احمد معاه، لانه رافع هو اللي يجيب في احمد معاه بالكرهبه. تو نشوفوا حل à partir من غدوه، نكريوش كرهبه ولا موتور ولا بسكليت كما حكيت لي زينب في الكواليس. ريم صباح النور. صباح الخير، صباح النور، ان شاء الله نهاركم زين في الكراب، في البيروات، في دياركم، تابعونا وان شاء الله نهاركم مبروك. ان شاء الله نهاركم مبروك. زينب صباح النور. صباح النور جعفور، صباح النور ريم، صباح النور رباب، صباح النور الاولاد اللي يسمعوا فينا في الكرهبه، ان شاء الله طريق السلامة ليهم اللي يسمعوا فينا كما المستمعين نحييهم برشا، ان شاء الله عاجبينهم من برا. صباح النور لكل الفريق اللي قاعد يسمع فينا، صباح النور للناس الكل اللي تستعمل في البسكليتات، وانا جاية برشا فتيات ريتهم يستعملوا في البسكليت، donc ان شاء الله زاد يوصلوا لاباس. وصباح الانتصارات، صباح الاخبار الجميلة جدا، صباح ال good vibes كيف ما يقولوا. من بعد شوية نعطيكم اكثر تفاصيل. صباح النور رباب. صباح النور جعفور، صباح الكل ياسمين، مرحبا ريم، زينوبات، عوار، ايهاب، شادي، حسام، الناس كلكم مستمعين زادهم كانوا يسمعوا ويتفرجوا فينا. جعفور نحب نوجه رسالة شكر من كل اعماق قلبي على les captures اللي وصلتني البارح على الانستغرام، ميساجات في الاوتخ. الحقيقة سامحوني ما خلطتش باش نشوف الناس الكل كيفاش سمعوا اللي عملناه البارح، وبرشا ناس شاركت وبرشا ناس كل واحد ال montant نتاعو، كل قدير وقدره. donc merci beaucoup، ان شاء الله تتواصل جعفور. ان شاء الله تتواصل جعفور. تحية للسادة المستمعين اللي يسمعوا فينا الكل. الحقيقة وصلني message نحب نبدا به على الانستغرام. يلا نبدا. جعفور هكا احمد العجيمي مازال حاط في الانستغرام تاعو chroniqueur في راديو مسك وما على وان شاء الله ربي يقدرني على فعل الخير. محلاه فعل الخير هذا، محلاه. صديقتنا اميمة هذه يعطيها الف صحة. في اللاو جي في chroniqueur راديو مسك. تحياتنا. ريت capture ناري عليك. تحية الزملاء في الحفلة وتحية زملائنا في راديو مسك. بعد شوية في تروازونا باش نلعبوا قديم جديد، ركزوا معايا البنات. جميل. قديم جديد. جميل. قديم جديد. عندي ثلاثة اسئلة في القديم، عندي ثلاثة اسئلة في الجديد. قديم جديد معناتها كي نطلب قديم يجب تغني ثلاثة اغاني قديم، جديد ثلاثة اغاني اي ثلاثة اغاني. قديم عندك كريم تطلب جديد، فما كان رباب جديد. هاني قلت نعملوا échange، انا نعمل القديم وانت تعملي جديد. انا ماذا بيا اقسم بالله بربي سامحني سيد المخرج، ماذا بيا نبداو المسابقة توا قبل ما يجيو زوج الاخرين اصواتهم. الحقيقة نحب اصوات نسائية. يلا حاضرين البنات؟ حاضرين. اي توكلنا على الله. تروازونا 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 تروازونا. بالنسبة لليوم اعزائي المستمعين تنجموا انتم زاد تشاركوا، تقولوا لي كيفاش، نقول لكم ساهل برشا، تشاركوا تظنوا في كرهبكم، في دياركم، في خدمتكم، فهمتني ولا؟ عبارة باش نعملوا كاراوكي. عبارة باش نعملوا كاراوكي، اللي يسمع فيه ظن خويا تتلقى l'énergie، وبحول الله بحول الله باش تعدى نهار مزيان. باش نبداو بريم. ريم سمي لي ثلاثة اغاني قديمة، مش سمي لي، غني لي. 3 2 1 top. اليوم قالت لي زين الزين، اليوم قالت لي زين الزين، اليوم قالت لي زين الزين، الليلة نتلاقوا، الليلة نتلاقوا، الليلة نتلاقوا، الليلة نتلاقوا، الليلة نتلاقوا في العين، الليلة نتلاقوا في العين. أغنية أخرى. 3 2 1 top. عاونوها عاونوها عاونوها. قديم قديم قديم. محبوبي مثلتك زهرة للهبة الرياح، تتأكل وارجع الورقة والداوي للجراح. ما ظلموهاش يا محبوبي، يا محبوبي. اللي بعدها اللي بعدها صعيب عليك، صعيب علينا. واحدة أخرى، واحدة أخرى. قديم قديم. عاونوا امشي زينب. سمرة يا سمرة يا سمرة بروحي نفديك، سمرة يا سمرة انت ليا وانا ليك، سمرة يا سمرة يا سمرة بروحي نفديك، سمرة يا سمرة انت ليا وانا ليك. تنجم تقول نجحت. C'est bon c'est bon c'est bon c'est bon c'est bon c'est bon bravo c'est bon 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 c'est bon. رفيقي يتفرج فيكم وبوشناق ويحييكم. عجبو الكورال رفيق، عجبك الجو، قاعد يحضر في الصيف رفيق. لو كان نقول لك اش قال كلام ما يتعداش بالحق. رفيق رجع يمكن هبطوا باش يقول شنو هي هالاصوات. ما تقوليش انا انكر الاصوات. لا ما قالش، قال شنو هي هالاصوات. امان يشكر. شكرا. زينب لحظة لا قل لي ترى جيب لنا اميمة وهاي زينب تغني ونشوفوا بابا. ترى صديقتي اميمة مقداد هذا مطرب كبير. شنو مقداد؟ شنو تحب؟ حاتم بولابيا. صحيح باش نقول لك. هاي زينوبه قديم قديم. اي شرقي شرقي به. على بابي واقف قمرين، واحد بالسماء والتاني أغلى من العين بيفهم بالوما. على بابي واقف قمرين، واحد بالسماء والتاني أغلى من العين بيفهم بالوما. على بابي على بابي واقف قمرين. تو شد بالهم نص هو هو هو. صحيت زينب صحيت. هنا أخرى بتونس بيك وانت معايا، بتونس بيك وبلاقي في قربك دنيايا. بتونس بيك وانت معايا، بتونس بيك وبلاقي في قربك دنيايا. لما تقرب انا بتونس بيك، واما بتبعد أنا بتونس بيك، وخيالك بيكون ويايا ويايا. وإن كان صوتك بيونسني، وهواك في البعد بيحرسني. وإن كان صوتك بيونسني، وهواك في البعد بيحرسني، وخيالك بيكون ويايا. وانا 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 انا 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 بتونس بيك وانت معايا. برافو برافو. يا زين يلتحقوا بينا. مهزله كبيرة من برا، في بالكم تغنيوا مليح في الراديو. عاد يا خالد من برا اصوات خايبة. مهزله كبيرة. اسمع ليه ترى نخرج برا جرب برا جرب. شوفوا لي كرهبه، شوفوا لي كرهبه نسمع الاصوات. يسمعونا ويبعثونا فيديو خلينا نشوفوا احنا شنو. بربي امان يسمعوا فينا تو في الكرهبه يعطيونا ارائهم. لا والثقة الكبيرة اللي في النفس. بالله خلينا نبداو توا نحن اصواتنا باهين. مهزله كبيرة في الكرهبه، في الكرهبه مهزله كبيرة في الكيران. بربي امان اللي يسوق تويكا ويسمع فينا يبعث لنا message ولا في دياره ولا خارج حدود الوطن، خلينا نفهموا احنا وين بالضبط. نغني اغنية مشتركة. لا لا صباح الخير جعفور. صباح الخير. ضحكوني. صباح الخير. شنو؟ chroniqueur. لا نتحداك تدخل توا على انستغرام وتشوفني فين نخدم ونقول لك حاجة. يحبوا يدخلوا بيناتنا جعفور، يحبوا يدخلوا بيناتنا. انا حد chroniqueur في ديوان من 2012. شنو؟ من 2012 chroniqueur في ديوان حتى انا. ما تحل ديوان من قبل ما تشوف احمد. اقرا شنو هو؟ شنو هو؟ مش انا intelligence artificielle. بدلتها تو. صحيت بدلتها. بالله يا سي جعفر. oui خاطر جاوني ميساجات من الاولاد. معز تحالي برجولية تسالتينا والله برافو زينوبه. يعني مش وحدي، كلنا غنينا في الموضوع. انتهى غير ما تقولنا معز. هيا جديد جديد رباب. اسمعوا رباب بالله مش جديد ياسر خلينا نغنيو معاه. انا لا جاي اقول لك ارجع اسمع، علشان انا صبري قليل، كل مرة تهرب قرب على ايه، انت مسهرني الليل، خدت مني روحي عمري عقلي، وسيبني في قلبي عليل، يلا حبك انت مغلبني معذبني موريني الويل. لا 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 مش معاك. صح بدينا نقربوا للي قالوا رافعك. استهدوا بالله. هاي اغنية جديدة top. اغنية جديدة top. امشي تعدل راحة ما تحصرنيش. جديدة. هل بنت القوي شو غيرت؟ عاود. البنت القوي. هل بنت القوي. oui هكا يعمل، هو يعمل هكا. اسال وائل الكفوري ايش بيعمل هكا. اخرج اسمع روحك لبرا، امشي. عاود. البنت oui شو غيرت في شو فيها وقفات يعني كيف وائل الكفوري بالضبط. اسمع وائل الكفوري شو غينا نقول انا بنت القوي شو غير. نجمع جديد بحياتي. لا والله قد عيناها سبحان المعبود، فمها مرسوم كالعنقود، ضحكتها أنغام وورود، والشعر الغجري المنشود مجنون يسافر في كل الدنيا، فلتهوى امرأة يا ولد. والله انا هبلك جديد نجمو نغنيو غناها مرة ثلاث هذا اخر غناء كل مع بعضنا 3 2 1 top. تبعني واركب معايا خنشدو ثنية، شعلينا وين ماشيين، شعلينا وين ماشيين، هاك معايا اوه ياه وهاني معاك. صليوا على النبي.